cannot find the water sensitivity. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي يسرى بعبده كيفا أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركناه لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى
أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند كان عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة يغشى ما زاغ وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم.